لا تكونوا مع تلك القوافل إلا إذا كان لك قرع بالمسبحة باليد وخفقان قلبك للرب. قرع المسبحة باليد وخفقان قلبك للرب تكون سالكا. تكون سالكا قلبك يخفق كما يخفق إبريق الشاي في خفقانه في غليانه، لا وساوس لا خواطر لا جراثيم في الماء لا إشكالات لا انتقادات. جعلت الناس كلهم ورائي وجئت إليك. هذا القلب إذا استيقظ من غفلته ينام جسمه ولا ينام قلبه. وهناك أشخاص في نهارهم مستيقظين بأجسامهم ولكن نائمون بقلوبهم. هلا حركت هذا القلب حتى يستيقظ؟ اللهم أيقظ قلوبنا إلى الأبد.